بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم غاليات ام نوفل، نتمنى تكونوا لاباس ان شاء الله. انا في نعمه والحمد لله. الليلة راح نشارك معاكم عشاء خفيف ظريف بالخضره. درك هذا الدجاج، هذه لوبيا خضراء مفوره تسمى عندنا زليقو، هذه بطاطا، هذه سناريه، هذه طماطم، هذا ثوم، هذه توابل وملح، وهذه البصله والزيت بطبيعة الحال. بسم الله. دركا نلوح شوية زيت كالعادة، شوية برك. نلوحو الدجاج، نلوحو البصله، نزيدو الثوم، توابل والملح وخلاص. نشعلو نبداو نقليو، نخلوها تتقلع على نار خفيفة، ومن بعد كي تقلع نقليوها مليح. نحطوها برك شوية هكا باش تدخلها شوية، ونواصلوا ان شاء الله. درك راني نقلي فيها ويتقلى. كي يتقلى شوية نزيد له الطماطم تاع الحبة ديالي مرحيه وتقلى. درك نزيد له شوية طماطم، هاي الطماطم تاع الحب ما درت له، ما نديرلوش الاخرى. évitez كون تصيبوا évitez الطماطم تاع المصبره هذيك تاع العلب، مش مليحة. اللي يعود عنده شوية مشاكل في الجهاز الهضمي ما شوية صعيبة عليه، مليح اللي يقدر هذه الطماطم تاع الحب، ولا يدير حاجة بيضة ياكلها بيضة افضل بشوية قارص. هاني دركا ويتقلى نزيد شوية باش نمرقو، كي يزيد يدير شي مع الطماطم ونعاود نمرقو. المهم ما يتقلى. دركا راح نلوح الماء déjà وسخون، نلوح ال bouilloire هذا برك غير اللي يكفي. من بعد نزيد السناريه نتاعي ونزيد البطاطا، اختار مش طايبين. اما الزليق واني نخليه من بعد حتى يطيبوا هاد شوية باش نلوحو، خاطر طايب الزليق هو طايب. ها دركا نخليها تغلي ون نقوي عليها. خليتها هاني قفلت عليها الكوكوط، نخليها واحد 20 دقيقة تكون طابت. كي طيب نزيد معاها الزليق، وخطره راهو مفور يغلي شوية برك. بما انه دائما نشتيو السلطة مع الماكلة ومليحه صحية تعاون العبد كما نقولوا، هاني هذه وجدتها قبل صافي، غسلتها الصباح هاي نظيفة، نديرها على 3 ايام ولا 4. تحضير المسبق هذا مليح يعاون بزاف المراة باش تخدم حوايج اخرى. دركا راح نصوصي شوية العشاء ونوجدها معاكم، وهذا نخليها تبقى لي حتى يومين 3. ها وندير العشاء شوية الكمية وخلاص. خلي la sauce كيف هي موجده بزاف، شوية زيت زيتونه وشوية الزيت العادية وشوية ثوم وملح. نوجدو ثاني quantité ماشي كبيرة بزاف باش ما تفسدش، déjà واجدة باش ما تتعبيش. ومن بعد نديرها في صحن التقليب. ها كيف كيف الطماطم والزيتون كيف كيف وجديهم قبل، غسليهم قصيهم وحطي باش ما تطيحيش في الضغط هذاك، تجري منه وتجري منه، تخدمي à l'aise، تحضري حاجة لوليداتك اجر عليك. هذه هي، ربي يدومها علينا صافي. كل واحد وكل قدير وقدرو، كل واحد اللي عنده ربي يبارك له، واللي ما عندوش يدعي ربي ويسعى باش يحسن من الاخر تاعو ويدعي ربي. خواتاتي العشاء وجد، طبق صحي. ما تبخلوناش باعجاب وتعليق. السلام عليكم.